السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم كل يوم تجيكم بحاجة اللي تنفعكم، حاجة جديده، حاجة اللي تهمكم. اليوم راح ن proposer لكم شويه، كما نقولوا شوية تاع بزاف تاع les salles à manger، الطوابل هذو تاع الصالون اللي راهم demand اوهم بزاف les clients. راه دخل عندنا جديد، راه toujours عندنا جديد. اثاث ثقة toujours تدخلكم وتجيكم بجديد. نبدا لكم بالصالون هذا، ال salle à manger هذايا اللي خدمناه rond، صنع محلي 100%، بصح عقلية أوروبية. حب يقول style la Malaisie ولا style européen، مخدوم bien fini، la finition، le bois تاعو bois hêtre، وعنده قاعدة زجاجية من الفوق. حاجة في الخشين، حاجة خشينة خشينة بزاف، ما تخافش. حاب يقول ال solide تاعو، solidité تاعو بزاف solide. نروحوا لهنا les chaises تاعو، شو les chaises تاعو كيف مخدومين، pied gazelle capitonné بال anti-tache. هذا capitonnage كيما اللي نخدموا به الصالون رانا نخدموا به les tables، واسمو les tables salle à manger تاعنا. وداروا له مقعده، وحتى الظهر تاعو داروا style ovale، la finition bien bien finie. شوف الداخل كيفاش مخدومه، pied تاعو حاجة في الخشين كامل ب le hêtre. ال salle à manger هذايا السعر تاعو راهو ب 10 ملايين و800، ونزيدو نساعدوكم. toujours هذا الصالون اللي فيه toujours quatre chaises. نروحو ل quatre chaises في الصالون simple هذا اللي عنده الضيق. عندنا هذا ن proposer لكم ال salle à manger هذه toujours مخدومة style barreaudage هنايا في الكراسه، le bois bois hêtre. درنا لكم هنايا قاعدة من الفوق كامل en bois، وعند شوف les pieds تاعو حاجة خشينه، حاجة ما شاء الله، و la finition، والقاعدة تاعو في ال anti-tache في ال beige clair. السعر تاعها اللي راهي ب 7 ملايين و800. نروحو salle à manger toujours في ال quatre chaises، mais هذا الخطرة في ال double bas. بعد ما عرضنا عليكم six chaises في ال double bas وال huit chaises double bas، راهي حاضره في محلات اثاث الثقة ال quatre chaises. ال quatre chaises هذه toujours capitonné في ال anti-tache، le bois toujours bois hêtre. هاوليك la finition، شو l'avant تاعو كيف مخدوم، حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie، bien bien finie. ودرنا لكم هنايا double bas، حاب يقول غدوه كي تكمل ماكله ساهله ماهله، حوط برك خبي صوالحك غير من تحت، bien fini. هذا الصالون اللي راهو في الملايين و800 double bas، حاجة ما شاء الله bien fini. هاو دخل لكم الصالون جديد، نبدا لكم بالصالون جديد هذا اللي كامل capitonnage في ال noir، اللي كانوا demand يو ال capitonnage في ال noir. هاو ليك صالون خدمنا لكم هنا كامل ب les boutons style chesterfield anti-tache، حاجة ما شاء الله. le bois bois hêtre، قاعدة زجاجيه من الفوق، حاجة في الخشن خاوتي، سعر في المتناول. la finition، شو la finition تاع الكرسي ديالها، حاجة ما شاء الله شابه، vrai vrai شابه. السعر تاعو راهو ب 13 مليون و800، وفيها toujours مساعدة في محلات اثاث ثقة. عندنا un autre salon كيما اللي شفنا تاع six chaises في noir، دوكا six chaises بصح خدمنا لكم un autre couleur gris بال beige، حاجة ما شاء الله. huit chaises مخدومة، huit chaises bien fini، هاي la finition c'est l'importation بصح هي محليه 100%. شو ال pied تاعها خويا العزيز؟ شو ال pied تاعها؟ شو ال pied تاعها؟ كامل carré، حاجة bien finie، و toujours قاعدة زجاجيه من الفوق بال teinté، ضمناها teinté. السعر تاعها 15 مليون 800، 15 مليون و800. toujours في محلات اثاث ثقة راح نساعدوكم وراح نتهلاو فيكم. لعلمكم اننا رانا toujours في محلات اثاث ثقة فاتحين بعد الفطور، حاب يقول من 8:30 للفوق رانا فاتحين حتى للحجر، حتى ل 12 غير. نروحوا طابله huit chaises، هي محليه بصح بعقلية اوروبية toujours. شو la finition barreaudage. Bois hêtre. هنا خدموه بال simili cuir bien fini. Le pied تاعها شوف خدموه ثاني style carré. هذه السعر تاعها اللي فيها huit chaises راهي ب 14 مليون 800. Toujours قاعدة زجاجيه من الفوق. حاجة تدخل خاوتي والله راح تبدو طابله من الثقيل ان شاء الله. نروحوا toujours كيما قلت لكم، salle à manger راه toujours حاضر معانا. عندنا une autre collection راح نزيدو نوريو لكم. عندنا هذه double bas، بصح بعد ما شفتو نتوما double bas simple راح نجيكم double bas bien fini، فيها كيما يقول لك design. واش راح تشوف في ال pied؟ راح تشوف في الكرسي تاعها capitonnage في l'antitache، double bas toujours حاجة ما شاء الله bien fini، la finition ما شاء الله. نولوا لهنايا، السعر تاعها اللي راه ب 9 ملايين و800، toujours 9 ملايين و800. بعد نوريكم ال clair تاعها، clair تاعها هاي ال foncé تاعها في ال flammé. نروحوا دوكا salle à manger هذه اللي six chaises، six chaises هذه اللي راهي في l'ovale، حاجة ما شاء الله bien fini. هاي la finition، شو الكرسي تاعها خدمو style ovale ثاني bien fini. عندها ظهر تاعها ثاني un design في الظهر. Le bois toujours ب le bois hêtre. لعلمكم ان في محلات اثاث الثقة ما نخدموش salle à manger في le bois rouge ولا في la Malaisie، رانا نخدمو سلعه محليه 100%، local 100%. درنا لكم قاعدة زجاجيه teintée من الفوق، قاعدة زجاجيه من الفوق teintée، حاجة finie كما يقول لك client يفرح بها. السعر تاعها اللي راه ب 10 ملايين و800، toujours فيها مساعده. عندنا quatre chaises هذا barreaudage، quatre chaises barreaudage لل pied تاعها L مخدوم carré كامل. Le bois تاعها toujours في le hêtre، la finition تاعها bien finie، قاعدة زجاجيه من الفوق. السعر تاعها اللي راهو 8 ملايين و800، ونزيدو نساعدوكم من محلات اثاث ثقه. نروحوا لهذا ال six chaises، ال six chaises هذه كيما شفنا ال huit chaises style importation. هذه ال huit chaises حاجة لي bien finie toujours كيما اللي شفتوها في ال huit chaises، هذه راهي في ال six chaises تاعها قاعدة زجاجيه en noir من فوقها، la finition تاعها style la Malaisie. السعر تاعها اللي راهو ب 12 مليون و800، 12 مليون 800، ونساعدوكم. عندنا ثاني هذه من احسن المبيعات في المحلات اثاث ثقه، راهي 12 مليون 800، 12 مليون 800. فيها قاعدة زجاجيه من الفوق، عندها وزمو تاعها capitonné كامل bien fini. شو ال capitonnage خويا العزيز؟ حاجة اللي تهم les clients تاعنا bien fini. شوف la finition تاع الوسمو تاعها. السعر تاعها اللي راهي ب 12 مليون و800، 12 مليون 800، ونزيدو عفوا ونساعدوكم. نحن الاخير طابله الاخرى كاع اللي راه عندنا مع الثقة اللي دخلت جديدة disponible، حاجة bien finie، nouveau décor، la finition هاي قدامكم، حاجة في الخشين يقولوا في الخشين. شو ال pied تاعها خويا؟ ضربها من الفوق للتحت، ايوا شو la finition تاعها خويا العزيز. Capitonnage تاعها في le beige في l'antitache، تشوف الظهر تاعها كامل في le bois hêtre. نوري لكم هنايا طابله تاعها من تحتها. شو la finition خويا، اللي يحب الذوق، اللي يحب العصرانه، رانا في وقت العصرانه toujours من محلات اثاث ثقة toujours تجيكم بجديد، حاجة اللي ماهيش disponible في السوق. محلات اثاث ثقة غير الى كيما يقولوا تبعونا وكوبياو على السلعة اللي تجيبها في محلات اثاث ثقة. قبل ما نكمل معاكم la finition واش راح نقول لكم، بارك الله فيكم على المشاهدة، ان شاء الله تكون مشاهده ممتعة، ان شاء الله تستفادوا كاع من العرض، c'est possible يكون فيها تخفيضات العرض المباشر مع نهاية العشر الاواخر هذو تاع رمضان. وش نقول لكم؟ ربي يفرحكم ان شاء الله في العشر اواخر، ربي يفتح عليكم وربي يرزقكم وربي يشفي مرضانا وربي يبعد علينا البلاء. وش راح نقول لكم؟ صحة شريبتكم. اخر الكلام، سلام.